المهم السلام عليكم البنات. بلا شك غادي تكونوا شفتوا هذوك les stories اللي قلت لكم غادي ننزل لكم les records ديال برنسيسا couple طنجه. من ديما كنت كنقول لكم غنزل لكم les messages ديالي انا وياها، غادي ننزل لكم les records، وكنت كتبقى تقول لي راه كنبقى غير داويه داويه داويه. المهم دازت هذيك ال période، اش خلا هو قال لك استريح وصرح. من بعد ما استرحنا وصرحنا، من بعد ما كتجبدني في les lives وكتلمح ليا، كتعايرني وكتقذف فيا انا ونسرين واحمد ديال فاس. المهم ما يمكنش نخليها تبقى تمادى بزاف، لان محدا كتمادى ومحد ال public كيعتبرها باللي هي الضحيه. هي راه شريرة شريرة شريره. شفتوا عرفتي ديك الشرير اللي تيبان حتى الحلقة الاخيرة في شي مسلسل، راه هي هذيك. عقلتوا على ديك المراة المجرمة اللي كانت كتقتل؟ شكوا في كلشي وما شكوش فيها هي حتى الحلقة الاخيرة عاد عرفوا شكون اللي كان كيقتل. المهم ما علينا، انا غادي نعاود لكم l'histoire ديال هاد les records عاد غادي نزلهم لكم. الوقت اللي كنت جبتها هي وعماد من طنجه لعندي للدار، حيت هي اللي كانت قالت لي طلعي لعندي جيبيني كيف ما دارت الناس ديال فاس. طلعت سيدي جبتها هي وعماد. من بعد ما وصلوا عندي للدار، النهار الاول الثاني الثالث كانوا غير هما. النهار الثالث غادي تجي عدوسه. بلي جات عدوسه، البنت غادي تخرج داك ال visage ال recto verso ديالها، المهم الوجه الحقيقي ديالها، وجه النرجسي. عدوسه بغات تدخل تكا حدايا في ال chambre ديالي في الليل. وصل الليل خصنا نعسو، هي عندها chambre هي وراجلها، وانا ال chambre اللي فيها جوج ديال les matelas غادي نعس. خصها عدوسه تنعس حدايا. قالت لا لا لا، سيري سيري انت، سيري للصاله. هي تمشي للصاله، ما تجمعوش باش تعرفيها غداره، باش تعرفيها كتخاف. هذيك الليلة ناض صداع مني منك، لا عدوسه ما تنعش، لا هزت حوايجها بغات تخرج، لا يا انا هي في الدار يا هادي. المهم دخلت سديت عليا انا وعدوسه في البيت نعس. قلت خليها راه راجلها غادي calmer، اصلا هي ما قال لي غير دخلت نعسي انا غادي نهدنا. دخلت كنعس، انا déjà عندي الكاميرا في ديك الدار، غتبقى ليا ما interdit ما interdit. هي راه ما خايفاش من الكاميرا، هي راه خافت من داكشي اللي داز في الكاميرا، حيت هي ما كانش على دراية ان الكاميرا كانت كتواجد في ديك المنزل، وانا عندي حق ندير كاميرا فيما بغيت. العيب الا درت ليها في البيت فين هي ناعسه. ما علينا، بلي دخلنا جلست كتحرش في عماد. انا ناعسه وهي ناعسه في ال couloir، وكتقول لعماد filmيني بلي انا ناعسه في ال couloir، باش نهار اللي نتفارقوا مع شاينا ننزل هذا الفيديو لل public ونقول لهم شوف فين كانت منعساني، ناعسه في ال couloir ديال قلب الدار، وعماد كي filmer فيها. كان ممكن نصيفطها للحبس بداك الفيديو، بداك التحايل، بداك الخدع، بداك المسرحية الفاشلة اللي قامت بها وسط البهو ديال المنزل ديالي انا، يكون منزل ديالي ولا كاريه ولا ماشي سوقها، ممكن تعتبر المنزل ديالي في ديك الاونه. المهم السيدة انا ناعسه وهي كتلعب مسرحية في قلب داري، وكان ممكن قلت لكم نربيها، وربي كيشهد على هذا الشيء، لان داك التحايل عليا وعلى القانون وعلى ال public. وهادشي علاش ما قدرتش ننزل الفيديو من بعد ما ساقت الخبر ان الكاميرا كتواجد في داك الدار. ما قدرتش ننزل الفيديو حيت عرفت راسي الا نزلت ديك المسرحية الفاشلة غادي ننزل انا الكاميرا وهي كتلعب ديك المسرحيه، يعني هي كتقول لعماد filmيني وانا الكاميرا اللي فوق من راسها كت filmer هي وعماد. المهم ماشي مشكل، باش ما يمشيش داك السيد حتى هو معاه، حيت هو ولد الناس غير مقدماه، هي اللي كتوري اش يدير، حيت هي المخرج هو الممثل كيجسد الادوار وهي السيناريست، هي اللي كتوري اش يدير. المهم ما علينا، نعست في ديك الليلة وكنت كتصيفط ليا في les messages بلي سديت عليا الباب انا وعدوسه. كنت كتصيفط ليا les messages في واتساب وكتقول لي ياك شاينا، ياك هادي، ياك تتت، ياك تتت. المهم بقات كتهضر كتهضر بزاف ونعسي وتحارشي عليا وديري، وهي راه خايفه، حنا راه ناعسين انا وعدوسه كاع ما كنهضروا كاع عليها. بدات هي عندك ديري وعندك عندك وعندك و les messages les messages، حيت انا ساد عليا البيت هي كتهضر في les messages. المهم انا غنزل لكم ال record بنمرتها، غادي ندرك النص في المرته، اللي كاينه في المرته راه غادي يعرف. بغات تمشي دير تشهير مرحبا، بغاتنا نوصلوا لديك البلاصة غنوصلوا ليها بجوج، نشوفوا شكون غيتربى واش هي ولا انا، حيت اللي عندي انا التخت اللي سرحت لها الالبوم غنكشفها هي شكون. المهم ماشي مشكل، هذوك اللي كيجيو يدافعوا عليها كنتمنى لكم شي عروسه بحالها تكون كنتكم ولا تكون مرات خوكم. كاع اللي كتدافع علينا انا كنتمنى باب السما يكون مفتوح، يستجب ربي لهاد الدعاء ويسلطكم شي كنه ولا شي عروسه بحالها، باش نهار اللي تفهموني ما تجيوش تلوموني من بعد، ما تجيوش عاد تجيو تبكيو وتخنوا في les stories وفي les lives. المهم ما علينا، صيفطات لي message كنقول لها انا في سبحان الله هذاك هو الغد فين غينوض الصداع الكبير، وبس كتقول public انا استغليتها، وفي les messages عندها كتهضر معايا كتقول لي انت ما كتستغلينيش، انت ما كتستغلينيش، وانت هادي، وبدات كتعترف باللي انا اللي لصقت لها الشعر وانا اللي تعاملت معاها زوين وانا وانا وانا، وبدات كتعترف في هذوك les messages وتنكر بلي هادو الميساجات ماشي ديالها، وتنكر حتى هادي بلي ماشي نمرتها، وكتقول لي كيف ما كتكذب وكتقول حق ال couple ديال فاس، couple ديال فاس سيدي هما اللي داو لها راجل، لا هي اصلا ما اصلا دايرة غير porte اللي جالسة كتلعب على داك السيد وعائلته. صيفطات لي في les messages كتقول لي غنخلي لك عماد في الدار ونخلي لك مو، انا غنمشي بحالي. قلت لها انا لا، انت جيتي انت وراجلك نتوما عائلة وحده. قالت لا انا ماشي عائله، انا ما عندي ما ندير بيهم. وها les messages غنزلهم لكم في story، وسيري يا برينخيخه سيري تابعيني، حيت دابا عاد غنبدا معاك القانون، حيت دابا مسرحه لك، دابا مساليه لك، دابا ما عندي ما يدار، دابا غنبدا لك غير انت. حيت في ديك ال période اللي انايا جالسة كان تخشيت وسط من واحد ال buzz ما دايرش لي حساب، جلست كنبكي جلست كنبكي. علاش؟ حيت انا جبتك باش ندير فيك الخير واديتيني وما نسمحش لك، والدعاوي ديالي كتوصل، والدعاوي ديال كل واحد اديتي مازال غتوصلك، ومازال عندي بزاف ديال الصور مصيفطنهم ليا الناس اللي دايرة معاهم حسابات. انا اقسم بالله العلي العظيم كون درت راسي فيك في ذاك الوقت، وحتى دابا باقي الا بغيت ندير راسي فيك، الا ما نوضش عليك النحل ديال الجمعيات الكبارين، عارفين ما ولدوا فيا اختي والديا على الخلا. اقسم بايه الرحمن، وبغيت نوض عليك الجمعيات ديال لا للعنف، وبغيت نوض عليك الجمعيات ديال شوفي راه سعدون راه ولده وقال لي مقتلوه. اقسم بالله العلي العظيم خطوة نطلع لسلا سعدون وكاع الصحافة وهيسبريس وشوف تيفي وما عرفت نبقى نهضر حتى الصباح. والله اختي تعتقلي، انا ما تعتقليش رانا كلبه. ثلاثة الجمعيات متواصلين معايا، نعطي ال OK ديالي، انا نشهد انك عنفتي عدوس قدامي وانا كنتي كضربي راجلك عندي في الدار. اقسم بايه الرحمن تتعاقب، لان اصلا العالم شاف داكشي اللي داز في التلفازه. ما غاديش تجي تبقاي علينا تخني وتبكي حقارة حقارة وتجلسي كتمثلي علينا ديك المسرحية الفاشلة ديالك اللي كتسالي كديري الدموع هكا وكتنوضي تشطحي. انا راه ما دوزيهاش عليا، انا دوزت عليا في ذاك الوقت حيت ما كنتش عارفه شنو هو ال buzz، وكنت جالسة كنتغيبن وكنخنن، وانت جلستي كتقولي لي حقك راها بغات الشهره. بكون بغيت الشهره، كل الوقت اللي كلشي كيهضر عليا، كل وقت اللي قال لي طوبو زريقه كانوا كيقولوا لي بلي تخاصمي معاه، اجي طلعي معانا، وكون طلعت معاهم كنت فايتك، كون ديك الوقت فايتك، ولكن انا زديت عليه وجلست كنبكي حيت ما كنتش باغا ال buzz. ودابا انا مسارحه، ودابا عاد قولي لا بغيت ال buzz، قولي بغا، قول دابا الشيء اللي قلتي نقول جات معاك، حيت انت ماشي كلشي ظالمك، حيت انت ماشي ضحيه، انت اكبر مجرمه، انت انسانه نرجسيه. انت كتعاملي مع الانسان في الاول زوين وكتشهدي عليه ال public وكتخرجي الناس يشكروك في الاول باش تخلي عليهم داك التصريح، باش تبقاي كتصوتيهم بداك الشكر اللي شكروك النهار الاول، ولكن من وراء الكواليس بلي كتطفى الكاميرا انت وحش، انت مجرم، سمعتيني؟ انت مجرم وقسما بالله العلي العظيم. كل واحد اديتي غتخرج فيك دعاوي. راه النص في طنجه ضاراهم انت، وعاد اللي مشيتي عنده كديري ليه شي مشكل. وانا قلتها وكنعاودها، كنقول لكم اللي بغى يعرف حقيقتها يعاشرها 3 ايام، وما دازت على هذه الجملة حتى شهرين. راه couple فاس عاشروا 3 ايام، النهار الرابع بينتي الوجه الحقيقي ديالك. انت اللي كتعري قدام الناس، انت مرت الراجل، انت اصلا خصك تحترمي راسك هو الاول، احترمي راسك، احترمي انك راه مرت الراجل. عيب انا قدامي وكنتي كتعري قدام عدوسك، وكنت كنقول حشومه وكتقول لي خليني مني ليها باش ما ندصرهاش عليا، نتعامل كي بغيت. كدوري الفوق ما لابسه والو غير الملابس الداخلية وكدوري كتحنقزي قدامي. كون انا وياك في الدار نقولوا ماشي مشكل، حقا حنا بنات وما عليش، ولكن انت احترمي ديك المراة اللي كبيرة اللي جالسة كتسطحي فيها قدامي في الحيط وكتنهزري فيها. باللي تريت عليك من الدار خرجتي كتهضري، نشدك صحه، نشد مجرم عندي في الدار، بغيتي تقتلها وتغرقيني معاك. انا انت اللي فرضتي عليا نجي نبقى معاك في الدار، قلت لك نخليك في الدار راسك، قلتي لي بقاي معانا، يعني محدي غنبقى معاكم، حدك باقا ضيفه ديالي ديك الساعات، سمعتي؟ وداك باك اللي يدور دوره ويقول لي فين باك انت اللي ما يخرجش يدافع عليك. علاش يدافع عليا با؟ با تيطلع جولة معاك في التيك توك، تيبان با في التيك توك عادي، برا عندي با ما تيبانش في التيك توك، وبا ما عمره ما غيطلع لك الورد بحال باك. ومازال غتقلبي عليا، ها les records غينزلوا، مازال غتقلبي عليا، غنجبد لك التخاتات ولا بغيتي نمشيو غنمشيو بالعامر ماشي بالقليل، وها كل فين ما تجبديني غادي نسرح لك الالبوم. السلام عليكم. انا خانزه ياك، واخا الا واجي نعترف لك بواحد السر. عقلتي فاش كنت كنجلس انا وياك في الطبلة وكنت كنطير معاك، كتجلس حدايا ولا كنجلس حداك كنطير نقص السداري، وكنتي كتقولي لي علاش شينا كديري هاد الحركة وما كنتش كنبغي نحرجك. عقلتي ولا ما عقلتيش؟ حيت اختي الكيلوط ديالك ريحته كانت كتجيف، كتشم من الدرب اللوراني، وما كنتش كنبغي نحرجك حبيبه ديالي. كيفاش غنقول لك نوضي بدلي كيلوطك؟ حنا غنتوسخوا مع باباك في التيك توك. اصلا راه كلشي كيعترف، انا راه ما تعرفت تعرفتك نتيا. واخا ماشي مشكل، هازولات. اجي حبيبه نعاود لك، اجي نعاود لك الترابي اللي ما تربيتيش. اجي، عقلتي فاش قلتي لي السبرديله ديالي ما بغاتش تجي قدي والدي النمرة ديالي اللي كنلبس؟ قلت لك اجي وجبت لك مقص ضفران وقطعت لك، قصيت لك الاظافر ديالك. سبحان الله، وهي تجي قدك دوك الضفار اللي ما قطعتيهمش من عام الفيل. انا تقولي عليا مسخه؟ انا حبيبه ما تولديها وتعيش ليك. انا بزاف عليك، انا بزاف عليك وسمن حار عليك. وهو غيتقلب ليا ال parabole برشيده والنواحي وما غنبقاش نشعر بك اختي. ناري كحلتها، ناري جبدتني، ناري اليوم ما نسكتش لك يا الحبيبه، وغنبقى ندير لك حلقة في الصباح والمساء. غنديروا الجمهور فاش يتلام واللي قنط وجه الملل يدخل يتفرج فيا انا وديك بريم خيخه. والقصه اللي بغيت نعاود لك هي ديال سعدون محارب التافهين مثلك ومثل امثالك ومثل حتى انا. شي نهار غادي ينوض يحاربني في طريقك انتيا. راه قالوا لي يا شينا راه من النهار اللي عرفنا برنسيس، اللي عرفناك مع برنسيس عاد عرفناك. زعما ليا انا طبعا انا ما كنتش معروفة اختي، جيتي انت المسخه التافهة المشوه الكبيرة وشوهتيني معاك، رأيتك الواحد الاحد، دايتك القهار ياخذ فيك الحق. وانا اختي عاوتاني حتى ينوض ليا داك باباك، ينوض ليا باباك ويبقى عليا بنتي عاشت مع مرض باباها وتعقدات. وبنتك الا تعقدات مع مرض باباها، باباها علاش جبتي لها مرض باباها؟ باش نخلصوا حنا الضريبة ديال عقده بنتك؟ ولا هبط عند طبيب نفساني ضرب لها الطابليه وهبط دق لي باري. بركة من استحمار الشعب. انا راه كاع ما كتغرينا لا انت لا دوك التافهات بحالك اللي كيطلعوا يدافعوا عليك، دوك العاقات ودوك مساخيط الوالدين. ولا كان باب السما مفتوح، انا بغيت لكم شي مرت خوكم بحالها ولا شي كنا بحالها باش تذوقونا وتفهمونا. هي راه ردات تاونات خايبين، تارودانت خايبين، فاس خايبين، ازيلال خايبين، ناظور، بوجدور، ريافه، كاع هادشي كلشي رديتي خايبين. انا قلبي ابيض، انا قلبي ابيض بحال اللي قلبو ابيض كيقولها. انت راه ديك المجرمه اللي كانت كتقتل، عقلتي داك الفيلم اللي كانت ديك المجرمة كتلحف بواحد اللحاف ابيض وكتقتل وحتى واحد ما شكوا في كلشي وما شكوش فيها؟ هي انت السنفوره. جبدتيني انا، جبدتيني وانا تشوهت مع باباك، وانا صافي دابا تشوهت معاك، تشوهت صافي. هازولات هازولات، غنبقى عليك حلقة في الصباح وحلقه في العشيه. انا عماد طار البسطامه، ما ديتي لي البسطامه انت اللي ديتي لي البسطامه الشريره. انت اللي كتغيري من عماد، النرجسيه، ما كتحمليش شي واحد يكون احسن منك. انت مريضه، فيما كتشوفي شي واحد كيدافع على شي واحد كتمرضي يا اختي، كتمرضي كتمرضي ودواك ما غيلقاوش. النرجسي راه الحل الوحيد هو تنسحب، ما تبقاش معاه. والله يا بنيتي تنمشي لك عند سعدون وما بعدتي مني، راه ولدو حاربو. والله تنخليه ينسى بالنسنس واحد شوية ويدور لك انتيا. راه بالنسنس باقي لدابا ما حكموش عليه، كلا كلب ميت، وانت كتاكلي فينا اختي وحنا حيين وباقا كدوري طليقه. بعدي مني، بعدي مني، انا بعدي مني، بعدي مني. انا تنقول لك راه غادي نجمع لك دوك الناس اللي ضريتيهم وحده بوحده. غادي نطلعوا عند الجمعيات وندقوا بيبانهم. لا لعنف المرأة ضد المرأة، لا لاحتقار الزوج، لا لاستعمار الشعب، لا لكذا وكذا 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 وكذا. غات شي محامي ما غيترافع عليك. بعدي مني، بعدي من هاد الشاينه الخاينه، راه يمشي تخنتك. ناري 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 ناري، هزولت هزولت هزولت. انا تنقول لك بعدي مني يا بريم خيخه، بعدي مني، خلي واحد شوية. كيفاش قلتي في story الزين ديالي؟ قلتي انا ما كنردش على الناس اللي كيحطوا عليا، انا غير ال budget ديالي اللي كيهمني هو اللي واخا ماشي مشكل. ومن موراها ب5 دقائق story الاخر شنو نزل فيه؟ نزل فيه ربي حفظنا. عرفتي علاش؟ حيت دوك الناس اللي كتقولي انت ما كيهموكش بلي كتحكي عليهم كيصيفط لك ربي مكمده. وواحد النصيحة كنقولها وكنعاودها، راه كنقول لكم اللي غيستقبلها عنده 3 ايام، نهار الرابع كتبان كطرالو شي كارثه. انا نهار الرابع طرا اللي طرا، نسرين وحمد طرا اللي طرا، وانت يا اختي البنية هذيك البنت اللي مستقبلها انت وماماك عندك في الدار، شتي اليوم نهار الرابع اش طرا حبيبه؟ وخرجي شي صدقه، خرجي اختي شي صدقه. وانت هذيك البريم خيخه، هذيك البريم خيخه الا سميتك لاله ومولاتي هضري عليا. انت اصلا ما تقديش تهضري عليا، عرفتي علاش؟ حيت الا هضرتي غنوض اختي عليك النحل. اقسم بدين الرحمن وعد الحر دين عليه. والله اختي لا اللي كيتسناك، لا اللي كيتسناك، لا اللي كيتسناك. تمناي لو كان ما تزدتيش باش ما يوقعش ليك. عرفتي علاش؟ حيت راه جاتني الخبار باللي راه شي ناس فوق منك ومني، ناس اللي في القانون كيوجدوا لك بنيتي باش يصادفوك لعندهم، غيصادفوك عندهم الرحمن الرحيم. ها هي قولي قالت هاد العبد المذنبه، قسما بايه الرحمن يتنايض عليك النحل. زيدي نوضي على راسك مزيان، زيدي، راه قلت لك الا جبتيني انا راه غتلقايني. سيدي سمعتيني؟ ايوا صافي، حنا ما عندنا ما يدير في التيك توك، كنبقاو مقابلين كتياي، فين ما تخرجي تهضري نجاوبوك. مالنا حنايا؟ مالك انت؟ شكونك انت؟ راضع على الحليب وحنا راضع على اللبن. راه بعدي مني انا اختي، حضرتك اختي وراه حضرتك البنية وقلت لك فوتيني شي شوية كيكة عليا. راه لا ما فتينيش، راه الا ما فتينيش عليك بنتي راه غتندمي على النار اللي جاوبتيني فيه. السلام. وهي ناري الكار اللي غادي لطنجه في خطر، وهي ناري وبقاو فيا دوك الزوار والكار هاز قنطار ديال البشر. وا برنسيسه الابليسه والهيشه بنت عيشه، تي هما عاقوا بيكو، تي صافي الاشارة الربانية فيقاتهم. وما لقيت لا خوتي فين تركبي افكار، وهاز بزاف د المخلوقات. واختي انت واش ما كتحشمي؟ سيري على رجليك يا اختي، سيري على رجليك، سيري. على رجليك اختي، ما بقاوش فيا دوك الناس اللي ركبتي معاهم. اللهم تعالى تحفظهم، واللهم تعالى تحد الباس. انا البات اليوم نصلي ونطلب نقول يا ربي يوصلوا على خير، يا ربي يوصلوا على خير. انا معاك، انا وراك، وراك والزمن طويل.